السلام عليكم حباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. كيف كتشوفوا خواتاتي، اليوم جيت نحضر معاكم الكفته ديال السردين. كيف كتعرفوا السردين عنده فوائد كثيره، لا من ناحيه هكا كفته ولا في الفران، ولا السردين غني عن التعريف. عندي هنايا واحد الكميه راني طحنتها السردين هكا كفته، بغيت نخضروا مع وخيزو كذلك، والمثال كتعرفوا الفوائد ديالو كثيره. والزيتون مسلاله هكا. وعندي هنايا نبداو على بركه الله. عندي هنايا واحد جوج مطيشات كبار محكوكين، عندي واحد بصله كبيره محكوكه، عندي قزبر ومعدنوس، عندي الثومه، عندي زيت الزيتون، عندي واحد فلفله صغيره، وعندي التوابل. عندي القزبر، عندي الكمون، الخرقوم، فلفله حمراء، السودانيه غبره، ورقه سيدنا موسى الملحه. نبداو على بركه الله. عندي هنايا هالكفته كيف كتشوفوا. دابا غادا نجيب الطوايجين اللي غادا نصب فيه، اسمحوا لي. الطاجين هكا اللي غادا نصب فيه هكا. هذا هو الطواجين ديالي. انا كيف كتشوفوا البنات اغلبيه غتلقاوني كنطيب غير في الطاجين هكا ديال الطين. غادا ندير فيه المطيشه كامله كيف كتشوفوا. غادا ندير البصله هكا. البصله غندير نخلي واحد شويه باش غادا ندير في الحوت ياك. غندير القزبر والمعدنوس نص كميه، حيت نخلي باش غادا ندير هنا. الثومه كذلك والمثال كميه هنا. الكميه اللي غادا ندير التوابل. ندير ورقه سيدنا موسى كيف كتشوفوا راه مغسوله. ندير الخرقوم، قزبر، فلفله حمراء، كمون، شويه الهريسه، الملحه هكا خواتاتي ياك. غادا نحط هادشي تشحر لي فوق البوطه كيف كتشوفوا. سمحوا لي زيت الزيتون كيف كتشوفوا. غنحط هاد المكونات يديروا لي فوق البوطه هيك البنات. نتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، نتمنى نكون خفيفه على قلوبكم وتعاونوني في القناه ديالي. الله يجازيكم بالخير. نعاونوا بعضياتنا وندعموا بعضياتنا. هذا ما كان البنات. حطيته دابا فوق الطاجين. دابا غادا نجي باش ندير الكفته ديالي كيف كتشوفوا. الكفته حتى هي غادا ندير ليها التوابل ديالها والقوام ديالها هكا. غادا ندير ليها الربيع البنات. ندير الثومه، البصله اللي بقات لي هكا، التوابل اللي كانوا بقاو لي كيف كتشوفوا ياك البنات. ندير شويه الملح، غير شويق ماشي بزاف، ما نكتروش كالبنات. غادا نخلط المكونات جيدا اخواتاتي كيف كتشوفوا هكا. كندخل هادشي في الكفته ديالنا. هي ضروري خاص الانسان يبقى ياكل السردين 2 خطرات 3 خطرات في السيمانه هكا خواتاتي.
نتمنىكم ما تنساوش لي لايك البنات. الله يجازيكم بالخير. نتمنىكم تدعموني في القناه، وكنشكركم الشكر الجزيل ديال الكومونتيرات الزوينين اللي كتصيفطوا ليا خواتاتي. الله اللي يجازيكم والله يحفظكم ويخلي لكم معز عليكم. هكا خواتاتي كتشوفوا دابا الكفته ديالتنا موجوده. من بعد خواتاتي فاش نساجمت هادشي باليدين ديالي مزيان، دابا غادا نبدا ندير فيهم كويرات على حسب حجم اي واحد بغى يدير، يا كبار يا صغار، فهمتوا؟ انا شويه ما غنديرهم ما هما كبار ما هما صغار، هكا نستفهم في التبصيل. كرا سميتو لاصوص ديالنا تيطيب. هانتو خواتاتي، ايوا هكا الانسان مره ينوع، مره هادي مره هادي مره هادي مره هادي، وحنا غادي. وما تمشيو فين، بقاو معايا حتى الفيديو، كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. ونموت عليكم. والله يا البنات عسير لا هذا الريحه طالعه من الحوت الا فنه، ها والله. نكمل من بعد ما ساليت الكفته. البنات ويجي لاصوص ديالنا راه طاب. نتوما كيف كتشوفوا لاصوص ديالنا راه طاب. دابا غنستف خيزو من التحت، خيزو كيبقى اختيار ديالي انايا البنات. هكا كيف كتشوفوا كيبقى الاختيار ديالي خيزو البنات. هكا دابا غنجيبو الكفته. انا درت شويه كبيره كالبنات. نتوما البنات
ياك. غادي نزيد عليها فلفله، كتبقى الاختيار ديالي هكا بغيت نديرها انايا كتشوفوا. البنات الفلفله كتبقى مرافقه ديالتي انا، اي واحد باش بغى يدير راه تيدير. نتو البنات ايوا الحمد لله والشكر لله. هايدا الزويتنات اللي قلت لكم هكا نرافق عليه هكا البنات كتشوفوا. دابا نديرو الطاجين ديالنا يطيب هكا البنات. عندي مرصويات ديال الحامض هكا، عندي واحد الحاره كتشوفوا كتبقى الاختيار هي ديالي. شوفوا البنات شحال غادي نزيد ديال الماء، 4 كاس. اصلا عندنا مطيشه الماء والبصله والحوت حتى هو تيطلق هكا، زدت عليه 4 ديال الماء. دابا نديرو يطيب فوق البوطه ورجع معكم فاش يطيب ان شاء الله بحول الله. من بعد اخواتاتي فاش درنا الطواجن تيطيب، دابا غادي نحضر معكم واحد العصير. هنايا كيف كتشوفوا عندي 2 ليمونات، كعافر ديجا دايره معكم العصير ديال الليمون. كناخذ هنايا واحد 2 ليمونات مغسولين كنقيهم هكا حتى تشوفوا. نقيهم هكا البنات. عندي هنا الميكسور فين غادي نطحن هكا كيف كتشوفوا هكا البنات. نقيهم بحال هكا ونطحنهم بوحدهم الليمونات. كناخذ داك بقى معكم غدا مرحله مرحله. كنطحنهم هاد 2 ليمونات بوحديتهم. كناخذ داك العصير ديال الليمون ولا غادي نطحن به داك التفاحه وداك البعويده وداك البنانه ياك هكا. ندير الثانيه حتى هي بحال هكاك ياك. شوفوا اخواتاتي وما تمشيو فيه يسالي الاذان ورجع معكم البنات. من بعد البنات باش طحنت الليمون بوحدو ها هو ياك. دابا غادا ندوز لهذا نقيت هادشي اللي عندي، البنانه والتفاحه والبعويده. البنات هايدا حتى هو كذلك وليت نقطعوه تفاح قطع صغيره. البنات نستمروا هكا البنات ياك. شوفوا المكون اللي غادا نضيف ليه. قص عندي بعويده هي نقيها كذلك والمثال.
البنات اللي عندكم في الديسير ديريها البنات كيف كتشوفوا هنا البنات، باش ما حيت كتعرفوا البنان والتفاح والبعويد كيكحال. عندي هنا واحد نص حامضه اللي غادا نعصر هكا البنات. كيف كتشوفوا نعصر هاد نص حامضه باش ما تديرش لينا البنات، باش ما يكحلش. دابا كنضيف العصير ديال الليمون هو البنات، حيت ما غنضيف دابا لا السكر لا والو، حيت السكر درتو مع العصير ديال الليمون وما درتش السكر بزاف، درت الا واحد العاشق معلقه صافي. دابا غادا نطحن المكونات ورجع معاكم على حسب الصداع البنات. هانتوما البنات دابا غادا نكبو كيفاش تيجي. هانتوما البنات شوفوا العصير ديالنا وكيف كتشوفوا البنات. هذا هو الطويجين ديالنا من طاب. هانتوما مرافق مع العصير اللي درت معكم قدامكم بالليمون والديسير التفاح والبنان والبعويد. ونتمنى يعجبكم وما تنسونيش من لي لايك من الدعم ديالكم. وبسلامه عليكم، نلقاو فيديو جديد ان شاء الله. من بعد اخواتاتي فاش درنا الطويجين تيطيب دابا نحضر معكم واحد العصير. هنايا كيف كتشوفوا عندي جوج ليمونات كعافر ديجا دايره معكم من العصير ديال الليمون. كناخذ هنايا واحد جوج ليمونات مغسولين كنقيهم هكا حتى تشوفوا نقيهم هكا البنات. عندي هنا الميكسور فين غادا نطحن هكا كيف كتشوفوا هكا البنات. نقيهم بحال هكا ونطحنهم بوحدهم الليمونات. كناخذ داك نبقى معكم غدا مرحله مرحله. كنطحنهم هاد جوج ليمونات بوحديتهم. كناخذ داك العصير ديال الليمون ولا غادا نطحن بيه داك التفاحه وداك البعويده وداك البنانه ياك هكا. ندير الثانيه حتى هي بحال هكاك ياك. شوفوا اخواتاتي وما تمشيو فيه يسالي الاذان ورجع معكم البنات. من بعد البنات باش طحنت الليمون بوحدو ها هو ياك. دابا غادا ندوز لهذا نقيت الشي اللي عندي البنانه والتفاحه والبعويده البنات. هيدا حتى هو كذلك المثل نقطعوه تفاح قطع صغيره. البنات ونستمروا هكا البنات ياك. شوفوا المكون اللي غادا نضيف ليه. قص عندي بعويده
اساسيا كذلك والمثال. شوفوا البنات اللي عندكم في الديسير ديروا البنات كيف كتشوفوا هنا البنات، باش ما حيت كتعرفوا البنان والتفاح والبعويد كيكحال. عندي هنا واحد نص حامضه اللي غادا نعصر هكا البنات. كيف كتشوفوا نعصر هاد نص حامضه باش ما تديرش لينا البنات، باش ما يكحلش. دابا كنضيف العصير ديال الليمون هو البنات، حيت ما غنضيف دابا لا السكر لا والو، حيت السكر درت معاه العصير ديال الليمون وما درتش السكر بزاف، درت الا واحد العاشق معلقه صافي. دابا غادا نطحن المكونات ونرجع معاكم على حسب الساعه البنات. هانتوما البنات دابا غادا نكبو كيفاش تيجي. هانتوما البنات شوفوا العصير ديالنا وكيف كتشوفوا البنات. هذا هو الطويجين ديالنا من النطاب. هانتوما مرافق مع العصير اللي درت معكم قدامكم بالليمون والديسير التفاح والبنان والبعويد. ونتمنى يعجبكم وما تنسونيش من لي لايك والدعم ديالكم. وبسلامه عليكم، نلقاو فيديو جديد ان شاء الله.